ده ابتدى يشجع حتى شباب مقاتلين من اوروبا. ايه سر التحاق الشباب الاوروبي يعني بعناصر داعش؟ هتلاقي ابو قتاده الالماني مثلا، كل الاسماء دي بتاع السيره تعاد انتاجها. مثلا تجد ابو بكر الاسترالي، ابو مصعب البلجيكي. نعم. ايه هو الإسلام الحكاية؟ الإسلام بيعرض نفسه كملعب لكل من بداخله غضب تجاه العالم أو تجاه مجتمعه. ففي شباب كتير سواء من أصل ألماني أو فرنسي أو بريطاني أو من أصل مغربي أو لبناني أو مصري من الجيل الثاني أو تركي، من الجيل الثاني من اللي هم مولودين هناك في أوروبا. هم نفس الفكرة، عقدة النقص. المجتمع لا يراهم، المجتمع يعتبره عبء حتى عليه، لا يراه ولا يعترف به وشايف انه مشكله. فاشلين يعني. فيجي الشباب دول في اوروبا في الماضي كان يبقى بانك ويروح يعني يبقى يعني يساري، يبقى يحط تيشيرت جي جيفارا ويقول انا مختلف عن الرأسمالية وهكذا. لكن دي ما عادش حد بيهتم بيها يعني. فالموضة الآن، الموضة دلوقتي شي جيفارا النهارده بيلبس جلابيه بيضاء ويطول دقنه ويقول تكبير. فهو ده شي جيفارا الجديد، اللي هو ان هو بيوري المجتمع ان انا مختلف عنك، فيبتدي الناس تشوفه، تخاف منه، فيقول لهم اخيرا لاحظتوني. فهو في المجتمع بتاعه دراسيا مش ناجح في الغالب، وما عندوش اي امكانيه ان هو يبقى فوق المتوسط في المجتمع. فاول ما بيعتنق الاسلام يبتدي بقى، انت عارف المسلمين بسبب عقده النقص بقى، يا سلام واحد شعره اشقر بقى مسلم، ده يعني صهيب اول ثمار الروم. ايوه. ويروح السعوديه يستقبلوه زي ما يكون براد بيت ولا ليوناردو دي كابرو بتاع الاسلام بقى، ان هو نجم وهو ولا شيء. بس بسبب عقده النقص اللي هي عنده، ان هو فيصير له قيمه بهذا الشكل. وبعد ما كان في مجتمعه لا دور له، يروح يسلموه اماره ويسلموه مدينه معينه، او يصير قاضي، يصير قاضي في مدينه. ده يعني ايه، ويبقى يعني ايه، ملك فوق الحياه والموت كده. يعني في فيديو واحد اسمه ابو بكر المصري كان في سوريا، كان واحد كردي ما يعرفش حاجه عن الاسلام، كان بيذله ويقبل ايديه ويقول له يعني ما تموتنيش، فهو فرحان بهذه السطوه. بعد ما كان نكره حقير في بلده، جاء في ارض الخلافه بقى راجل من قاده جيوش المسلمين. ليه كلمه، حاسس نفسه انه امير، فده بيشجع. فهو داعش دي يعني سله او مكان كده لتجميع الفشله والشاعرين بعقد النقص. يجوا بقى عقد النقص اللي هي في داخل حياته ويجوا يطلعوها على البشريه. يجي يطلع كل عاهاتهم النفسيه، عاهاته النفسيه يجي يطلعها على. فاللي بيحصل للمسيحيين في الموصل هو جزء من سلسله. هو عنده عقده نقص من الغرب، جاي من الغرب مش قادر يعمل حاجه هناك، وبعدين يروح يحتل بيت مسيحي ويطرده منه عشان انتقام. طب هو ده ماله مال الغرب؟ ده قبلك وقبل الغرب. لا، هو عقدة النقص عشان مش قادر يعمل التانيين فيجي. وعقدة النقص اللي هي الغريبة بقى، ان الشباب دول في بلادهم اصلا تلاقيهم كانوا يروحوا يصوتوا في الانتخابات والاستفتاءات عايزين شريعة إسلامية. وتاني يوم تبص تلاقيه واقف عند سفارة أمريكية ولا إنجليزية ولا ألمانية عايز تأشيرة عشان يروح بلاد الكفر يعيش فيها. انفصام في الشخصية، انفصام في الشخصية وتناقض غريب. وده التناقض ده هو اللي بيتولد فيه، هو مش عارف هو مين بالظبط، هو مش عارف هو عايز ايه بالظبط. فده سهل، الشخصية دي بالذات سهل جدا انك تعمل منه قنبلة موقوتة وتقول له روح فجر نفسك. او كما قال واحد لا أتذكر الاسم، لكن في أحد البلدان الغربية قال هم هربوا من دولهم الإسلامية ومن الشريعة الإسلامية ثم جاءوا إلى بلداننا ويريدون إقامة ما هربوا منها. بالضبط. يعني هو هرب من، يعني لو عجبك السعودية روح يا أخي قيم في السعودية حيث الشريعة تطبق، حيث القطع وحيث على الملأ، يعني اذهب هناك.